الواحد هو يكون طيب مع الناس، يخلي واحد الاثار موراه يكون جميل. الانسان ماشي يكون من يكون قوي، يعني سليم في صحته ولا عنده المادة ولا شي حاجه، يطغى ويجلس يكون يعني عنده واحد التعامل خشن مع الناس وينسى راسو، لان الانسان تيبقى انسان. كيجي واحد الوقت وكيقدر يضعف، الى ما ضعف يعني في المال ديالو يقدر يضعف في الصحة ديالو، وهذيك الساعة ما يبقى حتى واحد معاه في جنبو. علاش؟ لان كل شيء عمل معاهم العيب. على كل انسان خاصو دائما ما ينساش راسو، يتفكر بانه انسان واحد النهار غيتخص، واحد النهار غادي يضعف، واحد النهار ما عرفتش شنو غيمرض، واحد النهار وغيحتاج الناس. اذا ملي تتكون درتي واحد الحاجة مزيانه ما بين الناس، قلوب الناس، وكسبتي قلوبهم، النهار اللي غتحتاجهم غتلقاهم بجنبك. ولكن الا كنتي قاسي وخاشن وعملتي كل شيء العيب، راه حتى واحد ما غتلقاه في جنبك. وهي دي انا كنقول لكل الانسان، و surtout من الزوج ومن الزوجة. الا كنتي مزوج واحد المراة تهلا فيها، واحد النهار تتمرض راه غتلقاها في جنبك، واحد النهار غادي تقدر يوقع لك افلاس غتلقاها واقفة في جنبك. عاوتاني تانتي كوني مزيانه، واحد النهار غادي تخصي ولا غتمرضي غتلقاي داك الراجل في جنبك. عاوتاني الراجل يعني مزوج المراة لواحد النسيب ولا كون مع نسيبك مزيان، ما تجيش يعني واحد النهار تختلف مع مراتك ومع بنتك وتجلس توصل معاه واحد العيب اللي ما كاينش. راه واحد النهار تلقى هذاك النسيب هو اللي وقف جنبك النهار الا كنتي تتعامل معاه مزيان، هو اللي غتلقاه في جنبك. عاوتاني الابناء كذلك، تعاملوا مع ابنائكم مزيان، الابناء اي حق عليكم، ولكن راه الا كنتو فيكم الخشونه راه غادي ينفروكم وغادي يبعدوا عليكم وما غتلقاوهم في جنابكم. واخا راه واجب يوقفوا بجنابكم، ولكن داك الجرح اللي جرحتهم يقدروا يبعدوا عليكم. على هكاك الانسان خاص دائما اي واحد ولا الصديق ولا تعاملوا مزيان بعضياتكم، تعاملوا مع الناس مزيان تلقاو مزيان. وهي دي سلام حار، عملوا الخير، زرعوا الخير، غتلقاو الاثر ديالو غيوصلكم، غيجيكم، غيوصلكم. سلام حار، احبكم جميعا في الله.